السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. معكم الصباغة الملكية. كيف ما وعدناكم في الفيديو السابق بأن غادي نساليو الفيلا، غادي نصيفطو فيديو ديالها ان شاء الله نلوحوه. حنا انتهينا من هاد الفيلا هادي بعد ما رممناها. كانت واحد الحالة لا يرثى لها، كانت واكلة العصا بزاف، كانوا الصور مهمشين، المهم ما كان فيها ما يتشاف كاملة. عاودنا رممناها بالسيمة ودرنا لها مرطوب، وعاودنا حكينا بلا البلايص اللي كانوا خصهم يتحكوا، ودرنا لها les produits خاصين بالبرودية وبالرطوبة، وعاد خدمنا عليها خدمة جديدة وخدمة نقية وخدمة صحيحة. كيف ما كتشوفوا معنا هاد التصوار عاودناهم ب les bandes، درنا لهم خطيطات، درنا لها العبار ديال 50 سنتيم حيت الفيلا شوية كبيرة باش يجيو les bandes بارزين وباينين مزيان. رممناها وعاودنا داك الحديد كامل عاودناه بصباغة ديال laqué brillant، صباغة زيتية في الأسود. وباقي ان شاء الله ملي غادي نساليو غادي نجيبو jardinier يريكلها الجريدة ديالها حتى هي، ونجيبو مول الحجرة يدوز ال vernis لتحجرت اللي كاينه تما كتشوفو قدامكم، وفرجه ممتعة.